ويختم الشافعي القصيدة قائلا: قد مات قوم وما ماتت فضائلهم، وعاش قوم وهم في الناس أموات. ييه، ايه يا ابني مالك؟ الباقة خلصت ومش هعرف اتفرج على المسلسل. مسلسل؟ ده مسلسل ايه اللي انت مزعل نفسك عشانه قوي ده؟ انت ما تعرفش؟ لا ما اعرفش. بجد ما تعرفش؟ لا والله ما اعرفش. ده مسلسل ما اقولكش على العظمه اللي فيه، اتقان في التصوير واتقان في الاخراج واتقان في الحبكه الدراميه واداء فوق النمبر 1 في تجسيد الشخصيات. بقول لك عظمه يا ابني، عظمه. ومش هيفهم الديتيلز الصغيره دي غير الشخص الحساس او العميق. او الايه؟ العميق. انت عميق؟ لا انا مش عميق، انت العميق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا محمد سعيد قرني وده فيديو جديد. طبيعة الفيديو ده هتبقى مختلفة شوية عن أي فيديو أنا قدمته قبل كده هنا في القناة، لأن مفترض إني بقدم محتوى دعوي وتثقيفي وتوعوي. لكن أول مرة هتطرق في فيديو من فيديوهاتي لشيء متعلق بما يسمى الفن، وده على افتراض إننا عندنا في مصر شيء اسمه فن هادف بيقدم رسالة عظيمة، وفنانين محترمين بيخافوا ربنا وبيبعدوا عن أي مشاهد مبتذلة حفاظا على الأجيال اللي جاية. حتى قبل ما أصور الفيديو ده قعدت أقنع عقلي إن إحنا عندنا في مصر فن هادف وراقي. حتى شوفوا، إحنا عندنا فن هادف وراقي، إحنا عندنا فن هادف وراقي، إحنا عندنا فن هادف وراقي. بس للأسف عقلي ما اقتنعش. بس مش مهم، مش مهم. أنا ممكن أكون ما اقتنعتش لأني مش متابع جيد للأعمال الدرامية العظيمة اللي بتقدم على الساحة الفنية. طب ولما انت مش متابع جيد يا عم الشيخ، يعني ازاي عرفت مسلسل ما وراء الطبيعة؟ ابدا يا ابني والله، انا قاعد لا بيا ولا عليا وكل شوية بشوف واحد لا مؤاخذة عميق مشاير البوستر بتاع المسلسل، لدرجة ان حسيت ان انا الوحيد في مصر اللي ما تابعش المسلسل. طب انت ايه مشكلتك مع المسلسل برضه؟ يعني مش فاهم، ولا انت شكلك من اعداء الفن؟ برضه هيقول لي فن. اولا انا ما شفتش المسلسل وان شاء الله مش هشوفه. ثانيا مشكلتي مع مسلسل ما وراء الخديعة قصد الطبيعة متمحورة في نقطتين. النقطة الأولى هي مخرج المسلسل، والنقطة الثانية هي المنصة اللي بيتعرض عليها المسلسل. مخرج المسلسل وهو الأستاذ عمرو سلامة. ومشكلتي برضو مش مع عمرو سلامة نفسه، وإنما مع أفكار عمرو سلامة. إيه هي أفكار عمرو سلامة؟ أنا مش هحصر لك أفكاره، أنا هجيب لك فكرة واحدة بس من أفكار عمرو سلامة اللي بيجهر بيها على الملأ. الأستاذ الفاضل المفضال من فترة قصيرة جدا كتب على صفحته الشخصية في الفيسبوك إن هو كمخرج بيعاني كتير جدا وإن مصر بتمر بأزمة. وانت كمتابع لما تشوف الكلمتين دول ان هو بيعاني وان مصر فيها ازمة، تقول بينك وبين نفسك يا رب الطف يا رب. يا ترى ايه الازمة اللي مصر بتمر بيها من وجهة نظر عمرو سلامة؟ استاذ عمرو سلامة بيقول ان فنانات مصر ما بقوش يحبوا يتباسوا في الافلام، وانه بيعاني على ما بيلاقي ممثلة ترضى تتباس. لا يا راجل. فمخرج بالتفكير ده، مخرج بيتفنن في ان تشيع الفاحشة بين الناس، ماذا يرتجى منه؟ حتى لو كان المسلسل ده هو رواية لشخصية محترمة زي الدكتور أحمد خالد توفيق، ما تستبعدش إن واحد زي عمرو سلامة يحور فيها ويمرر لعقلك فكرة سامة هتقضي عليك في دنيتك قبل آخرتك. والدكتور أحمد خالد توفيق الله يرحمه بنحسن فيه الظن، ولو كان عايش أعتقد إنه كان اختار ناس محترمة عشان تقدم رواياته على أرض الواقع، وكمان كان اختار منصة محترمة هي اللي تعرض أعماله. هي دي النقطة التانية اللي حابب إن أتكلم عنها، المنصة اللي بتعرض وأنتجت مسلسل ما وراء الخديعة. المنصة دي منصة غنية عن التعريف، أو أصبحت غنية عن التعريف، لأن الأول كان الواحد يخجل إنه يقول إنه مشترك في نتفليكس أو يعرفها أصلا، لكن دلوقتي برقع الحياة اتشال والكل إلا ما رحم ربي بقى بيتفاخر إنه مشترك في نتفليكس. طب وهي نتفليكس مزعلاك في ايه هي التانية؟ لا يخفى على احد دلوقتي ان منصة نتفليكس هي منصة شمال بما تحمل الكلمة من معنى، وان من اهم اهدافها هو نشر افكارها في المجتمعات الشرقية المحافظة، وهدف من اهداف نتفليكس هو دعم الشذوذ الجنسي، وكمان نشر ثقافة الجنس والعري في المجتمعات المختلفة، وبتسهل على الاطفال انهم يوصلوا للمحتويات الجنسية بكل سهولة، وبتروج وبشدة للبيدوفيليا وهي اشتهاء الأطفال.
ده انت يا مؤمن لو بتشاهد حاجة محترمة بيحطوا لك عليها اعلانات لافلام اباحية وبيشيلوا خاصية تخطي الاعلان عشان تبقى مجبر انك تتابعه للاخر. فاي خير ننتظر من وراء عمل درامي مخرجه هو عمرو سلامة وداعمه ومنتجه هو نتفليكس. عمرو سلامة اللي بيشجع الناس انهم يشتركوا في نتفليكس عشان قال ايه نتفرج بطريقة شرعية، على اساس اننا هنتفرج على عمل درامي عن السيرة النبوية. طريقة شرعية ايه يا عمرو اللي بتكلمنا عنها؟ ولا انت ليك طرق شرعية وقوانين تانية غير اللي احنا نعرفها؟ الناس اللي زي عمرو سلامة ملهاش قوانين بتحكمها غير قانون واحد بس، وهو قانون المادة. أبجني وانا اعمل لك اللي انت عايزه. دايما بيروحوا للي بيدفع اكتر بغض النظر هو مين او افكاره ايه. لا فارق معاهم اجيال بتتدمر فكريا، ولا قيم ومبادئ مجتمعية بتنهار، ولا اي بلا ازرق. كل اللي فالحين فيه هو التخدير والتغييب. بيخدروك ويخلوك تغيب عن الواقع بما يسمى الفن، والفن منهم براء. بس خلاص، لو حسيت ان الفيديو مفيد ممكن تنشره وتشاركني الثواب عشان الافادة تعم على الجميع، خاصة الناس بتوع ما وراء الخديعة. ولو مش مشترك في القناة ارجو انك تشترك فيها علشان تشجعنا على تقديم المزيد. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.